بنتك نهار كامل وهي تكونيكتي بالتليفون، مشكلة كبيرة وعويصة، لكن هذا المنتج قادر يخلصك تماما من هذا le problème. تبعي معايا. هذا المنتج هو box لصناعة الأساور والخواتم، يستعملوه البنات الصغار باه يعمروا وقت فراغهم ويخدموا مشروع مربح وعلاه لا. شوفوا العلبة تاعو أولا كيفاه مميزة، العلبة مقفولة مليح، مقفولة منا وزيد منا تتحل، voilà ها هي ال box. الالوان اللي فيه تهبل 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 تهبل. شوفوا واش فيه هذا الخرز الصغير، وكاين هاد les boules، هذا القلب، وهذو قلوب ملونة. شوفوا كي cute وكي شابين، كي شابين يهبلوا. ها شوفوا، وكاين هادو des smileys يسخفوا، وهذا شكل وردة اهو يسخفوا يسخفوا. وهذو ثانا حروف، وهذو قلوب على شكل حروف، وهذو aussi حروف. فيه هذا الخيط، شوفوا كيفاه داير، خيط تاع الصنارة هذا ولا كيسموه، جاي الاستيك وشفاف، مع هذا المقص ال cute جدا جدا، تشوفوه صغير وهو يقص روعة. وهذو les fermetures اللي يستعملوهم باه يبلعوا الاساور. دوك تشوفوا ها هما، هام les fermetures، كل وحده فيها زوج. المنتج متوفر اشكال الوان، لكن هذا ال box من بين الافضل. هيا نبداو مع بعضنا ونديروا اسم سكينة. اول حاجة رايحين نحوسوا عليها هي الحروف. راح انا عجبوني هذو تاع القلوب باه نخدم بيه. ما كانش واحدة اخرى، donc c'est pas la peine. دوك نستعملوا هذو. شوفوا معايا على الأ ما لقيتش أ، مانيش باغية نحوس، donc ندير اشكال، ندير S، ça y est ندير S هكا، حرف الاول من اسمي، وبحذاه القلوب، بحذاه قلوب ملونة. بطلت ندير القلب، قلوب خضراء، ça y est هكا، اي شابه. وبيناتهم ندير اللون الاسود، ندير واحدة زوج ثلاثة واحدة. شوفوا كي شابه، شوف ها هي، خليني نوريها لكم. شابه وتهبل. ها تجي كيما هاك. نديرو قلوب اخرى، بين كل قلب وقلب نديرو خرزة صغيرة. صايرة راني نتفنن. زيدو هنا نديرو خرزة بيضاء، اهي هكا، ولا نديروها سوداء مليحة. سيدتي شوفوا شوفوا، donc هنا نديرو خرزة خضراء، ها شوفوا كيف ما شوف شابه. ونزيدو نديرو des smileys مثلا، des smileys باللون البرتقالي، زوج باللون البرتقالي هنا بحذا القلوب. فوتو نجيب هذا الخيط منين البداية تاعو ها هو، ونجربو على المعصم تاعي. اني مبتدئة بنات، صاي ها نظن هكا يكفي، نزيد له شوية وصاي. voilà، حتى لهنا نزيد نقصو والسلام. Voilà، هنا هاو المعصم تاعي قدواه. يليق ندير نخلي غير شوية منا ومنا باش ندير فيها ال fermeture، وندير على قدو هو الخرزات، الخرز plutôt. شوفوا كيف ما donc مازال يليق لي نزيد، وخلي نحطوه هنا هكا ونقيسو. رايحة نجبد من هادو، من هذا ومن الحلقة هذه. صحيح، ها هذه هي ال fermeture تاعها. Donc نجرب هكا fermeture. هي عندها عقده spéciale، ما علاباليش انا est-ce que نقدر نعقدها ولا لا. شوفوا كي شابين يسخفوا. دروك الاس تحلت. او تعبي راح خسارة، تحلت. يا تعبي راح خسارة. صح معليش. درك نعاود ساهله. صاي صاي جات bracelet. الله الله، اصبر. استنوا دوك نلبسها. تحلت، بقى منها غير القلب. لا سبيل لا سبيل لا سبيل، بقى منها والله. شوفوا غير القلب. L'essentiel ما تكونوش كيما سكينة. ثابروا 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 حتى تخدموا الاساور تاعكم. برك l'astuce في انه الخيط يتعقد مليح، وهذا ما كان. بقاو معايا، بقاو معايا في خيبات املي. تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي يا ربي في اقرب الاحوال. تهلاو في رواحكم، وسكينة تحبكم. مع السلامة.